هارك مازال في بن جعيدة. هاك la grande tour verte، هذا la tour هادية. هاي ال tour الاخرى اللي خدامها. على كل حال البيطون خلاص، راهي غير la finition، ال béton خلاص الحمد لله. ايا ها هاو السيد بن جعيدة، برج البحري. رانا نجولو كيما نحبو، حاج رمضان ما كاين حتى واحد واقف. كبير الله يبارك. ما تنساوش الدعم والصفحة خاوتي. بيبان مغلوقين، راهم كاع مفينيين parce que هنا كاين دارو شوية تروطوار، دارو ها لاباس. شوف حاجة مليحة في هذا ال site، شوف الطوموبيلات ما كاش normalement parking، ما كاش هنا داخل ال site. قالك ما يقاريش، والله اعلم، ما نعرف هذا petit espace لا parking ولا تقدر تحط الطوموبيلات. هذا petit espace ها، بصح هنا التاريخ ما كاش. la piscine، لا لا espace vert هذاك تما الحشيش. ها مغلوقين كاع. خوتنا حنا حندخلو احدى الشقق F4. ها باش تزيدو تشوفهم فيلميكم مليح. ها هذا couloir يقابلنا هنا صالون، الله يبارك صالون. هذا بالكون يخرج حتى الكوزينة. هذه كوزينة. فيها البالكون تاعها. هاي place machine à laver. هذا بلاكار. هذه خزانة. هنايا normalement douche. هنا باين وشنو. هاي ال chambre الأولى. أروح منها ال chambre الثانية هذه. هذه chambre troisième، هذه F4. هاي السلام عليكم.